هاي خطة مثالية. هيك صبنا الهدف. أجي شو عم تعمل؟ مع مين عم تحكي؟ اعترف. أنا ولا مع حدا. لا مصيبة، ورق البيت ضايعين، في حدا سرقهم، هلا صرنا بلا بيت، شو بدنا نعمل؟ ضاع كل شي من ايدينا، شو بدنا نساوي هلا ابني؟ كيف؟ وين راحوا؟ الوراق تبع البيت، مو انت خليتيهم بمكان آمن؟ بصراحة أنا شاكة بريكتا. هي انتي انتبهي على كلامك. لا مالكم طبيعيين، خلص. هلا لو سمحتوا لا تتخانقوا. ليكي ريكي، انت يلي سرقتيهم؟ ايه الوراق معي انا. هذا اللي عملتيه غلط كبير، هيك ما عاد فينا نوثق فيكي. ما بيهمني، انا ولا مرة وثقت بحدا منكم، وانت ولا مرة قلت شو بدك تعمل. اصلا انت بتقضي وقتك عم تعمل خطط من ورا ظهري. بالمناسبة كان لازم نروح نشوف محامي، ما كنت هون. يا ترى فيك تقلي وين كنت؟ عندك جواب؟ بالحقيقة كان عندي شغل. هيك لكان ما فيك تقلي وين كنت. المفروض انه نحن شركاء متساويين، لهيك ما لازم نخبي شي عن بعضنا. بس انت على طول بتخبي عني، ولهيك خبيت الوراق. انا ما عندي اي ثقة فيك. طيب فيك تخبيون، بس خلي هالشغلة ببالك لأني رح تتحاسبي. بس تعطيني شوية وقت ورح أعرف على شو ناوي. يا كانتا هي بتكون غلطتك انت. صار مارق كذا يوم على موته لشوريا، بس انت ما عملتي اي شيء لهلا. انت مو هيك لازم تتصرفي يا كانتا. خالتي انت شو عم تحكي؟ ما عم بحكي حكي فاضي، عم علمها قواعد مجتمعنا، لانه اذا الكل بلشوا يهربوا من الحقيقه اللي صارت رح يتبهدلوا. ما هيك صارت أرملة هلأ، لهيك نحن لازم إنه نتقبل هي الحقيقة المرة بأسرع وقت ممكن. وقت ما هيك تتقبل الحقيقة رح تنهار كل حياتها. أنا حاولت كتير أشرح لها هالشي لمهك، بس هي لساتها مصدومة، وكمان دائما بتضل عم تحكي مع حالها. لهيك أنت لازم تخليها تشوف الحقيقة، وإلا ما حدا بيعرف شو ممكن يصير لها. هي هيك رح تدمر حالها، لهيك انت لازم تخليها تستوعب هذا الشيء. حاكيها واجبريها كمان. نعرف هالشي، نعرف شو عم نعمل، وهلا بترجاكي اسكتي واحتفظي بمخاوفك لحالك. ولو سمحتوا الكل يروح على البيت هلا. شيتال معها حق، كلامها مزبوط. أنا متأكدة إنه ما هيك رح يصير لها شيء. إيه كمان خليه يصير لها، كلنا خليه يصير لنا شيء هون. روحوا عن جد. يلا روحوا التهوا بشغلكم. اسمعوني، بدي اطلب منكم كلياتكم انه تروحوا على بيوتكم. هلا نحن عائلتها وهذا موضوع بخصنا إلنا، ونحن اكيد رح نتصرف معها. شكرا على جيتكم لهون، بس لو سمحتوا فيكم تروحوا هلا على بيوتكم. شكرا. خلينا يلا. بعرف حكيهم جرحكم، بس هن ما كانوا غلطانين ابدا. ما هيك لازم تتقبل الحقيقة. أنا بتمنى إنه يكون شوريا منيح. بتمنى إني أقدر لاقي زوجي. أنا ما بدي البيت ولا بدي أي شيء تاني، أنا بس بدي لاقي للشوريا.
ايه سيد كورونا؟ مهك أنا قدام البيت، تعالي بسرعة لهون، الموضوع كتير ضروري. يمكن في شي خبر عن شوريا. مهك لوين رايحة؟ مرت عمي شوريا. بكفي، حملتك كتير. شوريا ما عاد موجود أبداً، وكمان أنت ما رح تلاقيه. مرت عمي اسمعيني، ما عاد عندي وقت هلا، ما فيني اشرح لك شي، لو سمحتي اتركيني، لو سمحتي. لا، ما رح تروحي لمكان. أنا بترجاكي. أنت لازم تسمعي الحقيقة وتتقبليها بقى. مرت عمي لا. مهك بكفي، أنت ما لازم تضلي هيك. بنتي بتعرفي شو عم يحكوا العالم؟ بتعرفي؟ ما بيهمني شو عم يحكوا العالم، اللي بيهمني ومتأكدة منه إنه شوريا لساته عايش. نحن خططنا لهذا الشيء، شوريا مانو ميت، بس هلا هو واقع بورطة كبيرة. شو عم تحكي؟ ما عم تفهميني انت. مهك حاجتك بقى تحكي حكي فاضي، انت لازم تفهمي، صرتي أرملة مفهوم؟ وما عاد فيكي تلبسي هذا اللبس أبداً، ما عاد في عندي طريقة تانية لأشرح لك الموضوع، بس من اليوم ورايح انت رح تلبسي لبس الأرامل، هذا شيء نهائي. انت ما عندك فكرة شو عم تساوي، صدقيني شوريا لساته عايش. انا لازم روح مرت عمي، لازم روح لأنه شوريا هلا. شو عم تعملوا انتو؟ يلا اتركوها كانت اهدي لشوف. ليكي مرت عمي، لو سمحتي حاولي تفهميني، شوريا لساته عايش وما صار له شيء ابدا. بترجاكي لو سمحتي، شوريا لساته عايش. مهك عم تحكي صح. ليش فات على المستودع؟ شو في جوا؟ هلأ بشوف. عمران، تعال لهون بسرعة وجيب علبة المفاتيح معك. سيد كورانا، تصرفات مهك ممكن تكون مبررة، بس انت عم تتصرف بطريقة كتير غلط وعم تسميها خطة. أنا بتصور هذا الشيء ما له مبرر. أنا رح أشرح لكم كل الموضوع. اللي صار ورح نصلح كل شيء، بس اهدي شوي. هذا اللي صار. هذا اللي كنت عم حاول اني اشرحه، كل هذا اللي صار كان مجرد تمثيلية وبس. ما كنتي خايفة مهك؟ إذا مو على حالك لازم تخافي علينا إلنا. لك انتي خبرتي الكل إنه ابني شوريا مات. لك ابني شوريا متهور، هو فاقد عقله على الآخر ليرجع بيته بأي طريقة وشو ما كلفوا هذا الأمر. بس انتي ليش عملتي هيك؟ كنتي شخص حساس،
بس ليش ساعدتي شوريا؟ قولي انت ليش ساعدتي لشوريا؟ اسمعيني منيح مدام. سيد كورانا، رجاء عم احكي مع عائلتي مو معك. خدعوني إلي. عم احكي مع بنتي مهك. اما انتي اذا انا هلا مزعوجه من حدا فهو انتي. قولي لي شو استفدتي؟ شو استفدتي من هذا كله؟ ها؟ شو اللي ربحتوا؟ انتوا قدرتوا ترجعوا البيت شي؟ انتي هيك بعدتي عن شوريا اكثر. اذا بيصير له اي شيء انا ما رح اتركك بحالك مهك، وبوعدك انه انا رح اعمل اي شيء انت ما رح يعجبك. انا بعتذر منك يا خالتي، بعرف اني غلطت غلطه كثير كبيره واتمنى تسامحيني. مهك انا ما بدي احكي معك ولا بقى تحكي معي لحتى لاقي شوريا، وما بدي اشوف وشك لحتى اشوفه قدام عيوني وما يكون صاير له شيء بنوب. طولي بالك. اتركوني خالتي. عمي قومي. مهك أنا رح ساعدك لحتى تلاقي شوريا. مهك صار الوقت لتعملي شيء. نحن اتبعنا موبايل شوريا وهو موجود بالقصر. تقصد انه شوريا هنيك؟ هالشي ممكن. خلينا نروح نتأكد هنيك. إذا أجا وريكيتا بيعملوا شي لشوريا أنا رح أقتلهم بإيدي الاثنين، وبأكد لكم إني ما رح أرحمهم أبداً. مدام، مين بيكونوا هدول يلي جايين؟ انت التهي بشغلك. نحن لازم نفتش البيت فورا. شو قصدك؟ شو لوين رايحين؟ شبكوا فتش كل مكان وكل زاوية بهذا البيت. سيدي استنى دقيقة. حضرتك ليش بدك تفتش بيتنا؟ ممكن تقلي انتوا ليش اقتحمتوا البيت بهالطريقة البشعة؟ سيد بارمار، لو سمحت تعاون معنا لأنه في أمر بتفتيش البيت. خليكن هون. شو هاد؟ شوريا عم يدوروا على وثائق البيت. شو هالحظ هاد؟ يا ريت لو امي موجودة. على شو عم يدوروا؟ ريكي اسمعي انا قلي وينه سوشي؟ قلي، لأنه إذا بيصير له أي شيء وقتها بأكد لك إني رح أقتلك. هي اتركي اخي والا رح اضربك. ها انا كثير تحملتك. شو هالتصرفات هي؟ انتوا ليش كل مرة بتلتقوا بتبلشوا تتخانقوا مع بعض؟ حدا يخبرني شو عم بيصير هون؟ قلي لنا شوف وينه شوريا؟ شوريا؟ عم تحكي عن شوريا كنا؟ ما بصدق. ليكي اسمعيني منيح، إذا بيصير له أي شيء لشوريا وقتها أنا رح أقتلك. خلص اتركيها. طالما اكتشفتي إنه شوريا عايش اهدي شوي. حضرة المحقق أنت كمل شغلك. ما في شيء يتكمل. شوريا كنا خلص مات. اجيتوا لحتى تدوروا عليه عنا هون؟ شوريا عايش وهو موجود بهذا البيت. قولي لي يلا جاوبيني وينه؟ نحن في عنا اثبات شوريا بهذا البيت. سيدي دورنا بكل مكان ما لقينا حدا هون. سيدي انت لازم تضغط عليهم، وقتها هن رح يحكوا. هن هلا اكيد عم ينتقموا منه، لهذا السبب هن خطفوا شوريا. انا متاكده من هذا الشيء. ما هيك رح تخربي كل شيء. اسكتي بقى. اصلا كل شيء خرب هلا. هن اللي خطفوا شوريا، انا ما ضل عندي اي شيء اخسره. أفضل محامي بكل الهند قرر يجي يلعب معنا لعبة سخيفة.
اسمعي ريكي، اعطيني من الاخر، قولي لنا شو اللي عم يصير وشو هو السر. السر هو إنه شوريا كنا ما مات أبداً. صح مهك؟ هن عملوا هي التمثيلية السخيفة لحتى يصعبوا الأمور علينا. وهلأ شوريا كنا اختفى عن جد. حضرة المحقق، أنت هلأ لازم تقبض على مهك، وأنت لازم تستجوب هذا المحامي بسبب الدعوة الكاذبة. ما أنا دعوة كاذبة أبداً، بس النتيجة اللي تغيرت مو القضية كلها. بناءً على الأدلة اللي كانت معنا، نحن استنتجنا أنه حضرتك اللي قتلتي السيد شوريا كنا. بس بناءً على الأدلة الجديدة اللي معنا، نحن هلأ بنعتقد أنه أنت اللي خطفتيه للسيد شوريا كنا. ورجينا لكن شو هالأدلة اللي عندك؟ خلينا نعرف. عقبنا تليفون شوريا وهو بهذا البيت. يا أستاذ حاجة تضحك علينا بمصطلحات القانون تبعك. أنا اكتشفت كل شيء وهلأ رح اتخذ الإجراءات ضدك. مدام، العالم اللي بتتخذ إجراء ضدي غالباً بتوعى بمشاكل كبيرة. سيدي، هدول الناس مجرمين خطيرين كتير، وعندي إحساس كتير قوي إنه شوريا موجود هون. هنيك سيدي، فتشوا هداك المكان. اسمعيني، هذا الإنذار الأخير، اطلعي من هون بسرعة. شوريا مانو هون. يا سيدي، أنا رح قاضي شرطة دلهي بتهمة الإزعاج إذا ما بتروحوا من هالبيت خلال 5 دقايق. ما رح روح من هون لحتى يتفتش هداك المكان. حضرة المحقق، أنا بدي إياكم تفتشوا هنيك، لأني ما رح روح قبل ما نفتشوا. أنت فتشتي البيت، اطلعي بقى، روحي. يا مدام، أنا فتحت القفل وصار جاهز. سمعت؟ أنا قلت لك لو سمحت فتشوا بسرعة. يلا امشي معنا. ليش هيك صار؟ شو هالحظ؟ يلا قدامي بسرعة لشوف. شو عم بيصير؟ شو القصة؟ لا تقلي إنه شوريا جوا، رح يلقوا القبض علينا. إذا رحت على السجن رح أقتلك قبل ما أوصل لهنيك. استنوا، انتوا ما رح تفوتوا لهون الا اذا قتلتوني الي. اسمعني منيح سيد اجي، انت هلا عم بتعرقل التحقيق، رح يتم القبض عليك اذا منلاقي اي شيء جوا، لهيك الاحسن إلك انك تبعد من هون. يعني شو المشكلة اخي؟ اتركهم يفتشوا. اسكت انت. لك استنى عندك. ما رح خليك. اي لك ايدك عني، ما رح تفوتوا. لك اتركوني. فوتوا لجوا فتشوا. بعيد. حقوني. ما حدا عم يرد علي. حاولي تتصلي مرة تانية. شوفي نهاد. رد. ايه فيكي، شو اللي عم يصير عندك؟ برجع دق لك بعد شوي. اسمعيني كانتا، وينها مهك؟ ليكي أنا جبت لها معي زيت ممتاز، عملي لها تدليك لراسها وهذا رح يساعدها حتى تهدى. ليكي شيتال، رجاء لو سمحتي روحي من هون فورا. أنا بس كان بدي أعطيها الزيت. تمام، أنت أعطيني هالزيت وفيك تروحي. يبدو إنه هالعيلة كلياتها صاير معها شي بمخها. حلو،
شو هالمناظر هي اللي عم نشوفها قدامنا؟ فيك تفهمنا؟ أجي كنت بعرف إنك سيء، بس هلأ اكتشفت قديش أنت مو طبيعي. وهلأ شو؟ لسه شو في؟ مثل ما شفتوا أجي مو مخبي حدا، وشوريا مانو هون. تفضلوا، انتهى الموضوع. ايه خلصنا بقى. بتعرفي قديش كنت متوتر، وبعتقد انه ما في اي مشكله بهالشي. أنا مالي شايف إنه في داعي نضلنا هون موجودين، ما في أي جريمة ونحن رح نروح. يلا امشوا. مهك لا تقلقي، نحن رح نلاقي لها شوريا، أنا بوعدك. لا لا يا فيكي، هي مانا الحقيقة، لأنه في شي ما واضح بالنسبة لإلنا. مهك حاليا نحن لازم نمشي. يلا يلا. رجعت. امشي يا بنتي. مهك اهدي شوي. يلا اطلعي. لا يلا افتح لي الباب. مهك فهمني انت كيف بتستسلم بهي السهولة يا استاذ؟ انا متأكدة انه شوريا جوا، لحقنا تليفونه وهو وصلنا لهون. لا، اذا ما لقيت شوريا انا ما رح روح لأي مكان، ما رح روح. مهك هدي حالك رجاء، اتركي لنا الموضوع لإلنا. فيكي انت شو اللي عم تقوله؟ فهمني، انا بعرف انه هو موجود جوا، لهيك مستحيل اتحرك من هون. شو بدنا نعمل؟ ما بعرف. مهك مهك طلعوا. شايف في آثار دولاب عليه. أكيد هي سيارة. أكيد شوريا فيها ما. أستاذ تعال معي إذا بتريد. يلا. ايه شو في؟ أخي لو سمحت فيك تورجينا كاميرات المراقبة؟ ما فيني، هذا الشيء بيأذيني بالشغل. أخي لو سمحت هذا الشيء بيخصه لشوريا، بترجاك بترجاك. طيب فوتوا لجوا. يلا يلا يلا. ليكو هذا شوريا، أنا ما قلت لكم؟ معناتها أخذينه على مكان تاني. هذا رقم اللوحة. نحن لازم نلاقي هي السيارة. ما رح اسمح لهم انهم يأذوك، بوعدك اني رح رجعك معي على البيت. حضرة الضابط، نحن جبنا تسجيلات الكاميرات من قصر كنا، حطوا شوريا بسيارة واخذوه لمكان تاني. بترجاك تلاقي هديك السيارة. ايه سيدي، ما معنا وقت كتير، نحن ما بنعرف شو اللي ممكن يعملوه فيه، لازم نتحرك بسرعة. نحن لهلا صرنا مساعدينك كتير يا استاذ بسبب اصرارك علينا، وبتعرف انك ما قدمت اي اثباتات قوية. بالاول قلت لنا انه انقتل وبعدين محجوز بالقصر. هي اللقطات إله بس مو كتير واضحة. ولهالسبب ما رح نقدر نساعدك بشي. بالحقيقة هي مو أول مرة شرطة دلهي بترفض تساعدني بقضية بتخصني إلي، بس أنا بعرف كيف رح أتصرف معكن. بكرة رح كون عم بلعب جولف مع سيادة رئيس القضاة، وأنا رح أحكي معه بالموضوع. يلا. استاذ ممكن تسمعني شوي؟ استنى دقيقة، في شي رح نعمله مشان نتأكد. ما أنا متأكدين إنه هو شوريا، بس أكيد في حدا مخطوف. رقم اللوحة عندك، فيك تلحق السيارة. يا شرطي تعال شوف رقم اللوحة، بلشوا لاحقوا السيارة. مو كل سيارة إلها نظام مراقبة؟ لاقوا السيارة وبعدين رح تلاقوا شوريا أكيد. ماشي استاذ، صار فيك تمشي. رح خبرك وقت نتوصل لشي مهم.
أستاذ أنا رح ضل هون، ما رح أقدر أرتاح بالبيت. ما هيك اتركيني أنا أتصرف بهالقصة، فيكي تروحي أنت. يلا مهك خلينا نروح، يلا. يلا فوت قدامي، ما رح اتركك لحتى اعرف كل شيء. خلص اللي حاكي كمان. ليش هيك عم تضربيه؟ حتى ما يمشي على خطاك ويصير مثلك. روهيت قال لي انك شوهت سمعتي قدام الكل، وقت خبرتهم انه ابني بكل جرأة مخبي شي بغرفته. انت ما بتخجل، ما بتستحي. حاجة ماما اتركيه. لك ماما اتركيه خلاص بقى، خلاص لا تضربيه هيك، خلاص اتركيه. شبك اهدي وانت بعد عني. انتو بهالعيلة دايما بتسلوني بالمسرحيات اللي بتعملوها هون. بالمناسبة أنا ما كنت متوقعة إنه مهك تتصرف بهالذكاء. هي عملت العكس وكانت ذكية بتصرفها، رفعت دعوى كاذبة لنعترف بالحقيقة. وحضرتك شو رح تعملي؟ هاي فرصة منيحة، الكل عم بيدوروا على شوريا، فخلينا ننقل البيت لاسمنا. ما رح نزعج حالنا بشوريا إذا كان ميت ولا عايش. لهيك حاجة بقى تتقاتلوا مع بعضكم وروحوا خلصوا إجراءات التسجيل قبل ما يرجع شوريا فجأة من الخطف ويرجع يسيطر على البيت. ماشي، أنا رح خلص التسجيل، تفضلوا. استنوا، أنا في شغلة مو فهمانتها. مين خطف شوريا؟ إذا مو نحنا، بقصد مين له مصلحة يعمل هذا الشيء؟ لو كنا عم نشتغل بالشرطة كانوا كافئونا لأنه عم نقبض على العصابات. منيح إنه نحن عصابة، هيك بناخذ مصاري وكمان بنتسلى. معلم، الشغل خلاص، ما حدا رح يشك فينا أبدا بهذا المكان، وما حدا رح يعرف وين مكانه إذا بيضلوا بدوروا عليه سنة كاملة. شوريا! شوريا شو صاير؟ لا تخافي، كل شيء رح ينحل. وينو شوريا؟ حدا يقول لي وينو؟ فكرتوا حلم بشع بس طلع حقيقة. خلص لا تقلقي حبيبتي، رح نلاقي شوريا. الأولاد غلطوا ايه، بس الدنيا ما رح تعاقبنا هيك عقوبة على هالغلطة. روقي خلص، اهدي. في غيره غلط، ليش بس هو؟ بس ابني شوريا رح يدفع الثمن. شو رح تقدروا تعملوا؟ كيف رح تساعدوه؟ خبروني. خالتي، الشرطة عم تدور على شوريا، وكمان مهك والسيد. حاج بقى تمدحوهم قدامي. ابني شوريا بمصيبة كبيرة من وراها، رغم انه محامي كتير مشهور لهلا ما قدر يلاقي ابني، وكمان هي مهك هي اللي حطت ابني بوجه الخطر حتى يصير هيك ويخطفوه، كله بسببك. عجبك هذا الشيء؟ ابني مو معروف وينه. أنا ما رح سامحك أبداً يا مهك، كله بسببك أنتي. خالتي بترجاكي سامحيني، ما كانت نيتي يصير هيك، أنا بعتذر منك. حتى لو مو بنيتك، بس هالشي صار وشوريا انخطف. ابني شوريا هو واحد كتير بسيط، ما بيفكر قبل ما يعمل أي شيء. بس انتي بتحسبي أكتر. كان فيكي توقفيه بطريقتك يا بنتي، أو على القليلة كان فيكي تسأليه. خالتي خالتي أنا آسفة، بترجاكي سامحيني.
ما هيك ما عاد تحكي معي. عم قلك ما عاد بدي احكي مع حدا. قبل ما الاقي ابني شوريا ويرجع لهون على البيت ما بدي احكي مع حدا رجاء. يلا روحوا. بس روحوا روحوا من عندي. وانت شو عم بتساوي هون؟ روح من هلا. يلا روح لاقي ابني شوريا. ما حدا منكم بهذا البيت رح يتأثر بخسارته مثلي لابني شوريا. رح لاقي. ما هيك بنتي، انتبهي عليها. انتي اكيد ما نمتي امبارح وبقيتي طول الوقت عم تفكري بغلطك. مرت عمي أنا آسفة. أنا غلطت غلط كتير كبير. كنت بعرف إنه الشي اللي عم نعمله كان غلط، بس شوريا ما كان يرضى يسمع مني. وهلأ أنا ما بعرف وينه ولا بعرف وضعه. انتي ما أكلتي شي من الصبح. خدي هي. شوريا كمان هلأ بيكون بلا أكل. انتي لازم تكوني قوية، مو بس كرمالك كمان كرمال شوريا. لازم تدوري عليه حتى تلاقي. صحيح انتوا اتنين غلطتوا، بس انتي اللي لازم تصلحي الغلط. لهيك خدي هي مني. خدي. ما هيك حتى ترجع كارونا توثق فيكي من جديد لازم تعملي كل جهدك بهالقصة. يلا اشربي الحليب. خدي. يلا اشربي. ايه سيد كورانا؟ مهك السيارة لاقوها جنب قرية سونا. يلا أنا جاية فورا، جاية لعندك. مرت عمي تعالي. على مهلك. ما عرفتوا شو ملابسات الحادث. امتى بالضبط صارت القصة؟ لسه عم نحقق بالموضوع. لوين رايحة؟ ممنوع تفوتي لهنيك. أنا بعرفه. لو سمحت خليني فوت. ايه أخي فيك تسأل السيد كورانا، هو بيعرفنا. طيب أنا رح أسأله. نحن لقينا جثة بقلب صندوق السيارة. مرت عمي. استاذ طيب. في بنتين هنيك بالدنيا. يلا على مهلك. استاذ شو اللي صاير هون؟ طمني سيد كورانا كأنه صاير حلو هون. شوريا وينه؟ لقيتوه هون؟ اهدي رح قلك. في أخبار حلوة وأخبار سيئة. الشرطة لاقوا السيارة وفي حدا هون تاركها ما بنعرف مين هو. ولما الشرطي حاول يفتح صندوق السيارة القنبلة انفجرت. والسيارة انفجرت وعملت ضجة. هذا اللي صار. مهك بالحقيقة الشرطة قالوا وقت انفجرت السيارة كان في جثة موجودة بصندوق السيارة. لا لا شوريا مستحيل يموت. هو عايش. أكيد عايش. ما راح يصير له أي شيء. هو منيح. مهك نحن رح نتأكد من كل هذا الحكي لما يطفوا الحريق ورح نكتشف الحقيقة. ما بدي اياكي تقلقي أبدا. هو ما كان بهديك السيارة. أنا متأكدة إنه هو منيح. هو عايش. إيه
عايش، ما صار له أي شيء أبداً. انتبهي عليها. طيب بنتي هو منيح أكيد؟ لا تواسوني بهذا الحكي، أنا متأكدة إنه هو منيح. أنا منيحة كمان، وشوريا كمان منيح، ومو صاير له أي شيء. هذا اللي عم قل لك إياه. أنتوا ليش مو مصدقيني؟ أنا بعرف إنه هو منيح، ليش مو مصدقين إنه شوريا عايش وما صار له شيء أبداً؟ ايه هو كتير منيح، ونحن معك. استاذ نحن ما لقينا أي جثة. بعتقد مشان يخفوا أي إثبات وراهم، وهن تركوا السيارة وهربوا. مبروك يا روحي. أنا مو قلت لكم إنه شوريا منيح وعايش؟ لما انفتح الصندوق انفجرت القنبلة. هذا شغل واحد محترف، ما في غير مجرم خطير بيعمله. مين عنده كل هالعداوة تجاه شوريا؟ مين في هون؟ إذا عندك الجرأة افتح الباب. تعال افتح الباب. أخي هذا ليش هيك عم يعيط؟ إذا بدك فوت بسكته، أنت بس قل لي. لا أخي، نحن عم نقبض 4000 روبية حتى نخليه هيك بأمان. إذا صار له أي شيء وهو عنا، الزبون ما عاد يدفع لنا مصاري، اتركه يصرخ، هلا بيتعب وبينام. أخي هالشغل منيح، عم ناخد كل هالمبلغ بس لأنه واقفين حراس عليه. أكيد هو من عيلة غنية، لهيك هن عم يدفعوا بلا تعب. لا تفكوني. شوريا بتقدر. حاول شوريا، حاول. اسمع أخي، إذا بده يعمل مشاكل بالليل أنا بوعدك إنه ما رح يفلت مني اليوم أبداً. بتمنى يكون ما جرح حاله، خلونا نروح نشوفه. أنا بعرف منيح، كل مرة أنتوا بتكونوا رح تخسروا اللعبة بس تخلقوا حجة حتى تبطلوا اللعب. هذا الولد المدلل اللي موجود جوا رح يبقى عنا فترة طويلة، خلوكم مركزين على اللعبة. يلا شوريا تابع، ما هيك أكيد بتكون ناطرتني. يلا. ايه امي، اهلين. انت واحد مستهتر، انت مديون لكتير عالم، حتى ابوك ما دفع الديون تبعه، وانت بتضل عم تزيد ديونك بدون ما تفكر. الحياة كتير تعيسة، بيقضيها طول الوقت عم ياكل بهادل من امه ومرته. ايه امي، بحكي معك بعدين. شو هو؟
كان عم يحاول يهرب من هون. يلا قيموه من هون واربطوه هنيك. يلا. مفكر حاله ذكي أخي، خلينا نكسر عظامه. اربط له ايديه، اربط له ايديه. يلا خلونا نربطه بسيارة ونجره لبرا. خذ اربط هلا. لا تقرب. يلا اضربوه. وقفوا. بوعدك مرة تانية ما رح كرر هالغلطة. رح نربطه منيح حتى ما يتحرك. أنا ما عاد رح أحكي شي، بس إذا بتغلط مرة تانية وقتها أنا رح أربطك محله. وتذكر منيح إنه أنا بقدر أخرب حياتكم وخليها سيئة، عم تفهم؟ مدام رح نضل مراقبينه، ما عاد رح نخليك تشتكي منا. خالتي وقت رح أرجع هي الحالة يلي بدي شوفها فيها، وبدال ما تاخدوا مصاري رح أقتلكن كلكن، رح تموتوا. ندل خدوا هاي غطوا له وشه، وهي المصاري تبعكن. اتأكدوا ما عاد تعيدوا هذا الغلط، وإلا ما رح تفلتوا مني. فقير